مرحبا، كيفكن؟ شو اخباركن؟ بعرف انه الاضاءة كتير منيحة. انا بس بدي اصورلكم الطبيعة انا كيف عايش فيها. شايفين هون في ورود، طبعا في شمس، لهيك معنا كتير مبينين والاضاءة خفيفة، بس بظن هيك احسن. طبعا هذا سوسن، سامعين كتير الأصوات. هاي ضيعتنا. هلا بدي أصورلكن فلوق السفر. في مثلا هذا الورد الأحمر طلعوا ما شاء الله. هاي بظن ما بعرف هاي شو هي. هذا ورد زهري، ما بعرف إذا مبين لكم لونه، حلاوته هيك ما شاء الله. طبعا هون الجيجات. هاي الوردة ليكو سبحان الله. هاي الوردة يمكن أغلبكم بيعرفوا. هاي الوردة الصبح بتفتح والمساء بتسكر. هاي برندتنا طبعا كبيرة كبيرة. هاي كل شيء. انتظرونا عفلوق السفر. بده يكون الإضاءة أحسن، بدنا نكون بالسيارة، سفر للاذقية. ومع السلامة.